تخفيضات تخفيضات تخفيضات. الآن بروج عملت مهرجان للتوفير لمدة يومين، الثلاث والأربع، 26 و27 2 2019 في جميع فروع بروج. احصلوا على بطانية حفر ليزر وزن 4 كيلو تقريبا بخامات عالية التدفئة فقط بسعر 439 جنيه. احصلوا على بطانية حفر ليزر مقاس 220 في 240 وزن 7 كيلو تقريبا بأشكال وألوان مختلفة فقط بسعر 599 جنيه. احصلوا على طقم 2 لحاف أطفال مودرن double face، 8 قطع، 2 لحاف و2 ملاية و2 كيس مخدة و2 كيس خدادية، كل ده فقط بسعر 569 جنيه. احصلوا على طقم لحاف قطيفة مضلع فرو، 3 قطع برسومات وألوان مختلفة فقط بسعر 929 جنيه. احصلوا على كوفرتة مقاس 200 في 210 سنتي وزن 1400 جرام تقريبا فقط بسعر 69 جنيه. احصلوا على طقم ملاية four bed، 3 قطع مقاس 170 في 240 سنتي بأشكال وألوان مختلفة فقط بسعر 179 جنيه. احصلوا على طقم ملايم تركي 5 قطع مشجر ومتوفرة بألوان وأشكال غاية في الجمال والروعة، واختار بنفسك الملايات اللي انت عايزاها بسعر 195 جنيه. احصلوا على مفرش soft للسرير، 3 قطع، كوفرتة مقاس كبير واتنين خدادية بأشكال وألوان مختلفة فقط بسعر 525 جنيه. احصلوا على مخدة fiber مقاس 160 سنتي وزن 2200 جرام تقريبا فقط بسعر 79 جنيه. احصلوا على 2 خدادية fiber مقاس 50 في 70 سنتي فقط بسعر 50 جنيه. احصلوا على إسدال فيزون حريمي مطبوع ألوان فقط بسعر 79 جنيه. احصلوا على طقم مفرش تسريحة 3 قطع مستطيل مطرز لولي فقط بسعر 79 جنيه. ومفاجأة بروج، اشتري قطعة من منتجات الشتاء روب أو دفاية واحصلوا على خصم فوري 50% على القطعة التانية. كل الأسعار دي لمدة يومين، الثلاث والأربع، 26 و27 2 2019 في جميع فروع بروج.